السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الاخوان؟ كلشي لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ غير بغيت نشارك معكم واحد الموضوع في هذا الجو الزوين، ما كاين لا شتا لا الشمس الحمد لله. المهم جو زوين، طبيعة زوينه. خرجت الدراري يلعبوا تبارك الله، خرجتهم يلعبوا بيكالات كما تشوفوا. وقع معايا واحد الموقف وبغيت نشاركو معكم. حاشاكم انا تنصور هاد الطوارو حيت الموضوع متعلق بهم. المهم انا نزلت الدراري بالبيكالا وعطيتهم البيكالات ديالهم، وهز معايا واحد جوج ميكات حاشاكم ديال الزبل، وحده فيها الماكلة وحده فيها المخلط. هي هذيك مع جوج ميكات. قلت نحط ميكا، حطيت ميكا ديال المخلط فوق على الفوق، ماشي في الطارو، فوقو باش نحل الطارو حاشاكم ونلوح هذيك الماكلة، عاد نهز هذيك حيت ديال الماكلة سابق ديال المخلط. ودايزه مورايا واحد الطليانيه وبلا ما نشرح لكم باينة فيها عنصرية من الشوفه ديالها. وهي تقول لي، قالت لي هذاك راه ما تيتلاحش، هذاك المخلط راه ما تيتلاحش في الماكلة. قلت لها راه عارف ماشي انا مكلخ، راني قاري، راه عارف. علاش قلت لي هاد الهضرة زعما كان واش بنت لك ما فهمش الكتابة، راه كلشي مشروح. هي هذيك، هي منين جاوبتها هكاك ما تقبلاتهاش، ما عجبهاش الحال. قالت علاش هذا جاوبني، ويمكن موالفه تتهضر مع شي حد تيبقى ساكت ولا الله اعلم، اولا تيصحابها حنايا راه ما تنعرفوش ولا. قالت لي حمارات وزرع، قالت لي لا انا شفت شي وحدين داروها. هو انا نتعمق معاها في الموضوع. قلت لها زعما ما خاصكش تحكمي على الناس بالتصرف ديال واحد. الا بالك شي واحد دار شي حاجة خايبة اولا شي واحد دار شي فعل ماشي هو هذاك، ما خاصكش تعمميه على كاع الناس البرانيين وتقولي كلهم خايبين، كلهم تيديروا، كلهم تيفعلوا. قلت لها حنا راه تنحترموا القانون حتى حنا، وفي اوقات كثيرة تنحترموه اكثر من الطليانيين كاع بحالك، ولاد بلادك تنحترموه حنا اكثر. وما عجبهاش الحال وتبدل الوجه ديالها وغادا وتتقمقم ولا ما عرفتش تقول، ومشات بحالها. وهي طيح لي الفكرة، قلت والله تنشارك معكم هذا الموضوع ونقول لكم. وهو بالنسبة لنا حنا الناس اللي عايشين في الغربة عارفين هادشي بسيط، حاجة بسيطة واي واحد تيديرها. واخا كاين واحد النوع اللي تيخلط وداكشي، ماشي غير العرب، ماشي حتى الطاليان تيخلطوا. المهم هاد القهوي والكحل ديال ال organique وديال الماكلة، الصفر ديال الكارطه ديال الكرتون، والليموني راه تتكون فيه امور مخلطه، تكون فيه امور مخلطه. هذه حاجة بسيطة، هو بغيت نشرحو معكم، نشاركو معكم وصافي. وانتم قولوا لي الا كان وقع لكم نفس الموقف ولا عندكم شي قصة بحال هكا عاودوها لنا ولا شي حاجة، غير في سبيل التوعية والدردشه بيناتنا وصافي. واخا حنا ما نقولوش حنا كلشي، كاين واحد النوع منا حنا تيدير هاد الفعيل، ولكن ماشي كلشي تيديرو. الناس جا هنا خاصو يتعلم يحترم القوانين ديال هاد البلاد، ماشي غير هو، حتى الطاليانيين كلشي خاصو يحترم هادشي. المهم هو راه كلشي مشروح فيهم، مكتوب فيهم ماكله كارطه و indifferenziata زعما مخلط. ايوا غير دردشة بسيطة وصافي، ماشي شي حاجة، هذه راه مسالة باينة وواضحة. السلام عليكم، خليتكم على خير.